كيسموك؟ عبد الحق. والنكوة؟ نميش. وين تسكن؟ عين الأربعاء. وين في عين الأربعاء؟ حي أمير عبد القادر. وين تقرا؟ مدرسة ابن بيديس. شحال جبت la moyenne؟ 8.5. على 10؟ ولا على 9. هي بصحتك. هي تسمى راك تقرا غاية. شنو بغيت تخرج لنا ان شاء الله؟ chef. chef تاعش؟ دايرة. هيا بصحتك، هي راك شاف دايرة. دايرة.